لقد ظهر جليا أن هذا النيل إنما هو شرعي مطلوب ومستحب، نجد مصاديقه في كتاب الله تعالى وسيرة الأنبياء عليهم السلام، وسيرة الأوصياء عليهم السلام، وسيرة الأصحاب عليهم الرضوان، وسيرة العلماء عليهم الرحمة ولهم علو الدرجات. بل كانت هذه سمة الرافضة على مر التاريخ، ما من علم رافضي أو شيعي إلا وتجده ينتهز أي فرصة لإسقاط باطل الرموز المنحرفة المضلة، رغم ظروف الإرهاب والجور والظلم، رغم أن كثيرا من هؤلاء كانت التقية مباحة لهم، إلا أنهم مع ذلك أصروا على المضي قدما في طريق هدم الباطل ورموزه، وحمل هذه الرسالة المقدسة والمبدأ العظيم، مبدأ المعارضة لكل شخصية طاغية أو منافق أو مبتدع أو مضل. كم هو عظيم تاريخ أسلافنا وأعلامنا، كم هو عظيم أن ترى الواحد منهم مع تمسكه الشديد بالرفض، مع تمسكه الشديد بإظهار البراءة، لا يخشى أحدا إلا الله تعالى، لا يخاف أن ينقطع رزقه أو أن يخسر صداقاته أو علاقاته مع من يعيش معهم من أهل الخلاف ومن يأخذ منهم ويأخذون منه، بل تراه عظيما في الثبات على مبدئه، يقولها صراحة: أنا رافضي، أنا رافضي، أنا ألعن أعداء آل النبي، أنا لا أوالي أبا بكر وعمر وعائشة، بل أعاديهم وأنال منهم، إنهم الذين حرفوا الإسلام، ظلموا عترة سيد الأنام صلى الله عليه وآله. لم تكن ترى رجالات وعظماء التشيع يشعرون بالخوف أو الحرج وهم يعبرون عن مبادئهم، لم تكن ترى الرجل منهم يتراجع عن ذلك أو يكتمه أو يجامل أهل الخلاف حتى يرضوا عنه. إن رضوا به كما هو فأهلا وسهلا، وإن لم يرضوا فذلك شأنهم. لست أنا بحاجة لأن أغير مبادئي حتى يرضى عني الآخرون، لست بحاجة لأن أوقف سعيي إلى هدم الباطل حتى يرضى عني المعتقدون بهذا الباطل وبرموزه. المشكلة مشكلتهم، عليهم هم أن يقبلوا بهذا الواقع ويتكيفوا معه ويتعايشوا معه. هذا هو السبيل للتعايش الأهلي فيما بيننا، هذا هو السبيل. ابقى أنت على ما تعتقد ونبقى نحن على ما نعتقد. لا تطلب مني أن أعترف برموزك أو أن أثني عليهم أو أترضى عنهم حتى تتعايش معي. عليك أنت أن تفهم أنك أنت الملام، أنت الملام بموالاتك لهؤلاء الظالمين. المشكلة هي لديك أنت، أنت الذي تتعدى على مشاعرنا حين توالي من قتل نبينا وأهل بيته الطاهرين عليهم السلام، لا نحن الذين نتعدى على مشاعرك حين ننطق بكلمة الحق فيهم ونقول أنهم قتلة مجرمون ظلمة. هذا هو الواقع، هذا هو التاريخ. نحن حين ننطق بكلمة الحق في هؤلاء لا نتعدى عليك، إنما نقوم بوظيفتنا الشرعية ونريد لك ولقومك الخير. إن قبلتم أهلا وإن لم تقبلوا فلا إكراه في الدين. نحن لا نكرهك على أن تتخلى عن هؤلاء، لا إكراه في الدين، هذا شأنك. وإن كنا نتألم لبقائك مواليا لهؤلاء الظلمة الذين خدعوك
خدعوا هذه الأمة، أبعدوك عن الأئمة الشرعيين، عن القيادة الحقيقية التي جعلها الله تبارك وتعالى لنا، وهم أئمة آل محمد صلوات الله عليهم. شأنك لا تريد أن تتخلى عن هؤلاء، هذا شأنك، لكن ليس من شأنك أن تمنعنا من المجاهرة بعدائنا لهؤلاء. هذا حقنا الطبيعي، هذا حقنا الشرعي. بل اعلم أننا حين نسكت عن بقائك مجاهرا بمدح هؤلاء وممجدا لهم، نحن ها هنا نتنازل كثيرا حين نسمح لك بأن تنطق بهذا، نتنازل كثيرا ونضغط على أعصابنا كثيرا حين نسمح لك بأن تنطق بموالاتك لهؤلاء وتمجيدك بهم، نضغط على أعصابنا كثيرا حين نمنع أنفسنا ونمنع أبناءنا من أن يقابلوك بالعنف، وأنت تستفز مشاعرنا بترضيك وترحمك على الذين قتلوا رسول الله وأهل بيته الطاهرين عليهم السلام وحرفوا الإسلام وأحدثوا فيه. نحن الذين نضغط على أعصابنا، نحن الذين نتمالك أنفسنا، كل هذا حتى نحقق تعايشا سلميا فيما بيننا وبينك. لا نريد أن نجور عليك كما لا نريدك أن تجور علينا، لكم دينكم ولي دين. هكذا نحقق التعايش السلمي، هكذا نحقق الألفة. لكم دينكم ولي دين، لكم موالاتكم لأبي بكر وعمر وعائشة ومن أشبه، ولنا براءتنا منهم. هكذا تتحقق العدالة والمساواة فيما بيننا. ألا ليت أصحابنا اليوم يتحلون بهذه الثقة بالنفس، بهذه النفسية الشجاعة في مواجهة التحديات، بهذه النفسية في التعامل مع مختلف الطوائف. ليتهم يتعلمون من سيرة نبينا والأئمة الطاهرين عليهم السلام، ليتهم يتعلمون من سيرة أصحابهم الأبرار، ليتهم يتعلمون من سيرة العلماء الأخيار أعلام التشيع ورجاله الشجعان الأبطال. ليتهم يعودون إلى تلك السيرة العطرة حتى تعود إلينا عزتنا وكرامتنا، وحتى ننهض بهذه الأمة التي أغرقناها في الانهزام والاستسلام والخنوع والذل. المستقبل هو بأيدينا، بإمكاننا أن نصنع مستقبلا مشرقا نحن الذين نسود فيه، ونحن الذين نعلو فيه ولا يعلى علينا. بإمكاننا أن نصنع ذلك، بإمكاننا أن نصل إلى هذه المرحلة. إن لم يكن نحن فأبناؤنا، هذا الجيل الجديد الذي نريد أن نخرجه دون عقد، دون أمراض نفسية تجنح به نحو الذل. كافي بعد. نحن نحتاج حقا إلى بناء جيل جديد صحي يتحلى بالشجاعة، يتحلى بالثقة بالنفس، ويعرف أنه يحمل رسالة عظيمة ومبدأ كبيرا لا يتنازل عن إظهاره والجهر به، لا يتخلى عن ذلك لإرضاء الآخرين. هو هذا الجيل الجديد الذي نحن نعول عليه، جيل الشباب الشيعي الرافضي الأبي الذي يصعد اليوم نحو المجد وينزه نفسه عن الأفكار المغلوطة المريضة،
هو هذا الجيل الذي نطلب ونريد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.